يا جماعه هو الشغل عيب؟ طبعا مش عيب، مش بدل ما تشحت او بدل ما تشحتي يبقى شكلك وحش. اشتغلي اي شغلانه شريفه. هنشوف موقف زي ده في اخر شقاوه. عايزة ايه؟ مش فاهم، معرفش عايزة ايه. طب انا مش فاهم. طب روح الله يسهل. طب انا مش فاهمك، انت عايزة ايه؟ معرفش ايه زقتنا، وكانت تقريبا ان هي خاصة بفاهمين يا بتقول افهم. ما تعرفيش هي عايزه ايه. عايزه ابدا من اسكندريه وفلوسها اتسرقت هنا، فبتقول اي مساعده. خلاص خلاص ما تعرفيش. يا عايزه ايه كده؟ طيب دي مش مكفيه. يلا ست الله يسهلك. يلا والله ما معايا غير 50 جنيه. عايزه ايه؟ خلاص خلاص والله العظيم ما معايا. اديتها يا عم، مش مشكله. عايزه تاني؟ بتقول لك عايزه 50 تاني عشان بتاخد كرسيين. كرسيين في الارض. انت معاكي حد يعني ولا لوحدك؟ عشان ما حدش يعني يحتكس يعني. روح الله يسهلك. طيب يلا حلو كده. يلا بقول لك حلو. خلاص لا حلو. لا لا بقول لك حلو كده. الله يسهلك. لا لا يا مش هتاخدي تاني. يلا بقى خليها تمشي. ولا تمشي لو انت بتعرف تكلمها. لا لا ايوه يعني بدك حق الكرسي لما مؤاخذه. عايزه تاكلي انت تشربي. طب هو مالك؟ معلش معلش شوف حد تاني غيرهم. هم عملوا الواجب. خلاص يلا ماما عايزه اهلك. خلاص ادوك يا لا مش هنديكي تاني. مش هنديكي تاني. اقول لها مش تمشي بقى. امرني يا باشا. عايزه عشرينات ولا خمسات ولا عشرة؟ ايه ده ايه ده؟ هي عامل فيها ايه؟ بقول لك هات انت خدي. مش عارف انا بعيط. مالك تعرف تتكلم؟ خمسه. بتقول لكم هي من اسكندريه يعني، وفلوسها هنا اتسرقت، فهي عايزه يعني حاجه. يعني ايه حاجه؟ خلاص عايزه ايه تاني؟ هو كام دول؟ طيب انا عايزه ايه تاني؟ عايزه ايه؟ ما انا بصراحه هي عايزه ايه تاني؟ انا كنت اديتك يعني. لا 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 الله يسهل. الله يسهل كفايه كده. عايزه هي تاخد كرسيين في ال كرسيين ليه يا ست؟ ليه؟ عشان ما حد ايه ده؟ عشان ما حدش يعني يتحرش بيها. يتحرش بيها؟ طب انت عايز احنا معناش هم دول طلبه زي اختنا زي ما اعرفش كده سكت 200 يا شاهيناز. تسلم وتعيش. ايه ده؟ انت معاها. تعالى هنا انت معاها. بقول لك ايه؟ تمام. معاك فلوس؟ معاك فلوس؟ كنا انا دفعت فلوس الكافيتيريا. معاك انت فلوس؟ معاك فلوس؟ تمام. عايزه ايه تاني؟ عايزه ايه تاني؟ عايزه ايه تاني؟ حلوه. عايزه ايه تاني؟ عايزه ايه تاني؟ عايزه الفيزا. طيب عايزه ايه تاني؟ هي عايزه ايه تاني؟ راحه يا ست. انت بهدلتيها خالص. عايزه ايه؟
عايزه تمسح؟ لا لا عايزه ايه؟ عايزه هو بتقول عايز تاخد كرسيين عشان ممكن كرسيين ازاي ده؟ عشان ما حدش يشوفك انا لحد كل يوم بتاخدني على رجلها ازاي يعني كرسيين؟ بتقول ايه دي؟ بتقول لك مش يعني عشان هي قبل كده ركبت وبرضه حد احتك بيها يعني. طب واحنا ما احنا ادينا لها 20 جنيه وهي عايزه ايه تاني؟ عايزه ايه تاني؟ مش مكفياكي؟ ليه يا ستي ده احنا بنركبوا تكاتك هو في ايه؟ خلاص تعالي خدي تاني خلاص هديكي هديكي خد ابو ابي خد عايز ايه خد الفيزا لا خد الفيزا خد الفيزا هو في ايه ده اللي بيحصل ده فردوس عامله ايه فردوس تمام يا معلم ده بتتكلم بتتكلم يا بنت النصابه انت تبعهم انت تبعهم انت تبعهم تعال انا روح انت تبعهم انت تبعهم انت تبعهم تعال هات الفلوس هات الفلوس عايز تمشي باي؟ أبل. عايز ايه طيب؟ أبل. ماشي عايز تبعت فلوس يا ابني؟ مالا معرفش اصل ما معرفش نتكلم عادي لقيتها مش قاعد عمال تبقى بس باشا انا بس خلاص خلاص ماشي بص اتجنن ليك اللي ايه دي؟ فهمت ايه بقى؟ بتقول انها من اسكندريه و بنت اسكندريه فلوس اتسرقت عايزه تروح باشا ما اديتها فلوس ما انت 20 جنيه اهو في ايه عايزه ايه تاني طيب انت عايزه انا دول طلبه طلبه حاسب طيب خد يا خد يا خد يا خد يا عايز ايه تاني يا ولاد اوعى تضرب انت اوعى تضرب لا ولا ايه لا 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 مسكينة انا بقول مسكينة بتقول عايز تحجز كرسيين يعني في الباص علشان محدش يتحرش بيها معاك حد معاك حد كلهم هيسيبوا اللي في القطر يتحرشوا بالخرصة معاش حد عشان تحب يعني تروح تعمل حمام يبقى في واسعة تعرف تخرج كده ما انت خدتي الفلوس كلها خلاص يا حبيبي دي خلاص لا لا خلاص جسيك ايه ده بقى انت ايه ده بقى انت ولا بتستني ايه انت ايه انا بقى ايه وزيف فهمني انت هبله انت ولا ايه فهمني ادى عليها ادى خلاص معلش يعني الناس اديكوا فلوس جايه تضربوها يا عم اوعى يا عم اوعى يا عم اوعى خلاص يا ريس خلاص يا ريس خلاص يا كبير ايه فردوس طب فكت 200 يا فردوس عشرات ولا خمسات ايه العشرات والخمسات انت اخر شقاوة اخر شقاوة اخر شقاوة شفتوا زي ما بيقولوا في المثل الفلوس تنطق الحجر الفلوس نطقت الخرصة وخليتها تتكلم لا وإيه ومعاها فلوس على قلبها قد كده كل ده منين من الشحاتة يعني ترضي ان انت تشتغلي شحاتة او ترضى ان انت تشتغل شحات وتهين نفسك عشان خاطر القرش لا ممكن تجيب القرش الحلال من شغلانة حلال شفتوا بقى في اخر شقاوة حصل ايه؟